غير المشاكل بيجي لنا اسئله من ستات كتير قوي حيرانه. فانا قلت بدل ما اطلع افتي بقى اقعد اقول اي كلام، احنا نجيب المتخصص اللي هيرد علينا وهيقول لنا الموضوع واحده واحده كده احنا نعمل ايه. دكتور احمد عماره هنورتني يا فندم. يا اهلا بيكي، ده نورك. دكتور، احنا عندنا اسئله كتير قوي، فاحنا قلنا بس نستعين بحضرتك، نستعين بصديق لان الموضوع ملخبط جدا. اتفضلي. خلينا نختصر الاسئله دي كلها في عنوان. حلو. ايه الاسئله اللي اسالها نفسي قبل مرحله او قبل ما اوصل لمرحله الطلاق؟ من ضمن الاسئله من وجهه نظري ان انا سواء الاسئله للزوجه ولا للزوج، الانثى متخاطب احنا هي وبس يا دوك. ايه يا دوك؟ انا لازم ايه يا دوك؟ طيب. لا ركز معاها لو سمحت. خليني انا دلوقتي المفروض كأنثى انا داخله الجواز ليه؟ لما يكون الهدف مش باين، لان انا دايما بقول لو الجواز هو الهدف دايما يحصل مشاكل. ليه؟ كل واحد فيهم بيكون بيتجمل لانه شايف ان الهدف نتجوز ونعمل بيت. فبقول لهم لو البيت هو الهدف هيحصل مشاكل، لو الجواز هو الهدف هيحصل مشاكل. السؤال بقى اللي تساله انثى، انا لما اتجوزت عملت ايه في رسالتي في الحياه؟ ضفت ايه لنفسي؟ لان المفروض اصلا نكون شركاء لتحقيق غايه متفقين عليها من زمان ايام الخطوبه. لو اصبح البيت هو الهدف، الزوج والزوجه هيبقوا بياكلوا في نفسهم عشان يحافظوا على البيت، وده اللي بيدمر العلاقه. ده رقم واحد. رقم اتنين، لو انا سالت نفسي سؤال، انا الحاله النفسيه والحاله الجسمانيه في حاله زياده، انا المفروض ان انا شيء طبيعي هعمل شراكه حتى لو في بزنس، لازم اكون مرتاح، لازم اكون نفسيتي مرتاحه وجسمانيا مرتاح. لكن ما ينفعش يكون انا في شراكه بتاذيني نفسيا وتاذيني جسديا. فلازم اكون دايما كل فتره كده عايز اشوف الليفل بتاع حياتي طالع لفوق بيرتقي للاعلى ولا نازل لتحت. ده رقم اتنين. رقم ثلاثة، هل انا فعلا عملت الدور اللي مطلوب مني ولا مستني بس اخد؟ لان في قاعده من قواعد الحياه خطيره جدا، ان دايما اللي عايز ياخد بيتألم ودايما لن يحصل اللي هو عايزه. مهم نكون في حالة هارموني ما بين الجيفنج اند ريسيفنج، الكرم او العطاء الأخذ والاخذ. بس لازم يكون العطاء قبل الاخذ. يعني هدي مثال بسيط، لو حد جرب يتعامل مع بيبي، البيبي بيكون لسه مش فاهم، ما يعرفش يعني ايه ابوسه، يعني ايه احضنه. فاحنا الاول بنعطيله قبلة، بنديله بوسة، فيبدأ يتعلم من عطائنا ازاي يعطي، يدي حضن او يدي بوسة. لو انا مستنيه يحضني، في الغالب هيجي يحضني تلاقيه بيرفص وبيبص على لعبه عايز يلعب بيها، مش مركز معايا اصلا. فدي من فطره ربنا، لازم اكون بعطي. بس في نقطه مهمه عشان تبقى رؤيه واضحه، العطاء نوعين. حاجه في ظاهرها عطاء وانا عايز اخد، يعني بعض الناس ايه، بعطي عشان عايز التاني يقدر. لو انا بعطي عشان التاني يقدر يبقى انا عايز اخد، بس اعملها في شكل عطاء. مهم، ودي بشرحها ببساطه، لو انا ماشي في الشارع لقيت حد غلبان وانا نويت اديله عطاء، عمري ما هستنى هيعمل ايه. ده العطاء الحقيقي، ان انا مش منتظر رد فعل الاخر. ده بيخلي العطاء نفسه ممتع بالنسبه لي، وبعد كده بيدرب الاخر اوتوماتيك يبدا يتعلم العطاء. يبقى انا فعلا بعمل عطاء واخذ. لان بعض الناس كمان اللي بيعملوا عطاء من غير اخذ، ده غلط. ان انا لا انا المهم اعطي مش مهم اخد، دول بيتدمروا نفسيا اكتر. مهم يكون في بالانس ما بين العطاء ما بين الاخذ، توازن. من ضمن الاسئله كمان المهمه، هل انا رسالتي، ودي يا ريت كل الستات ينتبهوا منها، اوعي حد يقول لك، وانا راجل اهو بقولها، ان رسالتك انك تربي، ولا انك تبقي في البيت ست بيت، ولا انك يبقى مسؤوليتك الاسره ان تبقى دي رسالتك. انا اسف، انا بقول لهم دايما كده، ايه الفرق لو جات لي واحده في الجلسات قالت لي كده، بقول لها طب قولي لي كده ايه الفرق بينك وبين القطه؟ ما القطه عندها اولاد وبتربيهم وبتسعى عشان تاكلهم وتشربهم. هي دي الرساله اللي ربنا ادانا بيها عقل ونعمه الادراك عشان نعملها. التربيه شيء مسؤول عنه الاثنين، ومهم الزوج والزوج يكونوا هما الاثنين بيخططوا ازاي نعمل الاسره صح، والاثنين وهم بيربوا عندهم رساله في الحياه. فالتربيه عمرها ما كانت تبقى رساله. فمن ضمن الاخطاء ان لان ده كمان بيدمر الانثى نفسيا، لان بنلاحظ مثلا ان هي بتاخد قيمتها من الناس لما يقول لها تربيه فلانه. حتى ساعات بعض الازواج
اللي لاقط ان التربيه عند الانثى هي رسالتها العظمى، يبدا لما يبقى عايز يقول لها كلام من اللي بالي بالك ده من تحت الحزام، يقول لها ما هو تربيتك ما انت اللي كذا، ما انت يا هانم اللي مدلعاه. الغريب بقى، طب ما تربيتك انت كمان، انت عامل ايه؟ انت مش عامل حاجه اصلا. ولكن هم قادوا، او الفكر اللي بقى سائد هو اتهام الانثى. ما اعرفش مين اللي طلع موضوع التربيه على والله الانثى. يا دكتور، والله حضرتك بتقول انا بس قاعده ساكته ولا اجادل ولا اناقش، حضرتك قلت كلام يعني فله كده، فله والله. طيب لو بعد كل الكلام اللي حضرتك قلته ده حصل الخلل، كويس، صحيت من النوم لقيت نفسي زوجة يا بدي علشان اخد وما خدتش، او بدي كتير وما خدتش وانا مش عايز اخد. اوكي، واكتشفت فجأة ان انا كواحدة ست صحيت من النوم، والله العظيم احنا عندنا كم من السيدات كتير قوي عندهم المشكلة دي. صحيت من النوم الصبح، انا بعمل ايه بعد عدد كتير من السنوات؟ صح. انا لا اشتغلت وشكلي كبر وعجز رغم صغر سني، والهم ركبني، وعيالي مش مقدرين، وزوجي مش مقدر، وعندي مشاكل مع نفسي، وبقيت متعصبه طول الوقت ومش طايقه حد يكلمني. النهارده كان عندنا المشكله دي، حياتي راحت. هما بيبعتوا لي حياتي راحت يا رضوى. استنى وينفع التغيير؟ ايوه. ولا امشي؟ طيب هنا هقول قاعده خطيره قوي، الجذر بتاع الحاله دي ان احنا اتربينا على ان احنا المثل المدمر اللي يا رب الناس تنتبه ليه وتنسفه، ان انا اكون شمعة تحترق من اجل الاخرين. حضرتك هتبقى صديق البرنامج كل يوم. دكتور احمد سمارة معانا كل الفقرات، يعني هو هيبقى هو بس. انا موافقه. انا بتكلم بجد والله، دي قاعده مدمره. ما اعرفش مين اللي طلع، الله يسامحه في قبره مهما كان اللي اقنع الناس ان انا اكون شمعة تحترق من اجل الاخرين. فانا بقول لهم طب ليه ابقى شمعة؟ ليه ما اكونش شمس بتنور وافضل عايشه ورايقه؟ الله لا ليه شمعة؟ والله انا هسمع من الراجل ده كلام كتير. ليه شمعة يعني؟ ليه اولع في نفسي عشان غيري؟ انا مش عارفه. وده يخالف، حتى لو خدناه من ناحيه الدين ده يخالف الدين. صح. ربنا قال لنا يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم، وقال ليس عليك هداهم. فانت بتخالف الدين. اللي بيجي على نفسه عشان غيره بيظلم نفسه، يقوم جزاؤه ان الاخرين يعتبر بيبقى عندهم اولا ملوش قيمه. صح. لانك جيت على نفسك، يعني بتدي لهم اشارات لا واعيه كده ان انا اقل منك، فهتبقى اخر حد يفكروا فيه، وهتعلمهم يكونوا استغلاليين، وهيتدربوا ان اللي انت بتعمله ده حق مكتسب. يعني ساعات بقول دايما مثال كده، والبنات والشباب بينتبهوا للحته دي. لو اب وام وعندهم كذا اخ واخت، تلاقي دايما الاخت او الاخ اللي بيجي على نفسه عشان خاطر ارضاء بابا وماما يبقى اقل حد في العيله بيهتموا بيه. ممكن الام تيجي تطلب طلب، حبيبتي اعملي كذا، تقول للاخت الكبيره، تقول لها يا ماما مشغوله، عادي. لكن لو اللي بيجي على نفسه انا مشغوله، تبقى قلة الادب، مش متربيه ووحشه، لان هي بتيجي على نفسها. الصح ان انا، هي اسمها مبدأ في علم النفس win-win situation، انا الاول ثم الاخر. لو انا الموضوع هيبقى لود عليا بشياكه وباحترام للاب وباحسان للاب والام، اقول لهم طب انا اسف، انا مش قادره دلوقتي، انا عندي كذا، هخلصه وهعمله برضا، لكن ما اعملهاش يمكن ادي خبطه حلوه كده قوي اخبط زي ما انت عايز. انت عايز تخبط. لان انا في موضوع علم النفس بحثت ايه اللي مدمر الاسر، فوجدت مصطلحات جايه لنا باسم الدين وهي لا تمت للدين بصله. مظبوط. زي مصطلح الطاعه. هقول لك مفاجاه يا رضوى، الطاعه في القران ايوه هما بيطبقونها اكراه. ايوه. لا، اصلا شرعا لا اكراه في الدين. لا يحق البشر على وجه الارض ان يجبر بشر يسمع كلامه وهي كده، ده اسمه اكراه في الدين. هم بقى خدوا كلمه الطاعه ولبسوها بمعنى الاكراه. مظبوط. في القرآن بقى ربنا لما اتكلم عن الإكراه أو الطاعة قال للسماوات والأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. الطاعة ما تبقاش طاعة لما أكون عاملها بمزاجي وباستمتاع. عشان كده شكله والله العظيم بصوا ده معايا لحد علشان كده عشان كده الزوج اللي بيعمل الدين صح هو اللي بيتفنن يخلي مراته تطيعه، يتفنن.
مش يقول لها قومي اعملي اكل، يقول لها حبيبتي وحشني اكلك، هتقوم تطيعه ساعتها. استنى بقى. انت قاعد فين دلوقتي؟ عايش فين؟ انا هنا. انت هنا في مصر؟ انت موجود يعني في مصر؟ بروح واجي يعني. ايوه بتروح بقى. ايوه الكلام ده يعني درسته هنا في مصر؟ لا. حلو. ايوه انا كده اقتنعت، انا كده اشتريت، لان ما هو انا دوري. لا يعني مش هقول لك على معقول. حاجة، انا بس دوري. انا بس لا ثانيه بقول واحدة. قال لها لو سمحتي يا حبيبتي ممكن تقومي تعملي لي اكل، احنا عندنا حاجات. وحشني اكلك. او ده انا عايز إيه؟ اقول أو إيه؟ وحشني اكلك الحلو. ده احنا عندنا بقى، ده انا بعد ما اخلص حلقه قومي يا وليه. قومي. هينبهر، انا وانتوا هنبهروا. طب خليني اقول لك حاجه مهمه، اللي بيعمل كده بيعتبر بيعمل اكراه، وهياخد جزاء من ربنا، ان ربنا يبعت له اللي يكرهه ويضغط عليه في حياته، يا انا فلوس اعمل ايه يا بقى؟ صحه. تعالى بقى اقعد بقى في مصر شويه معانا، بلاش تنزانيا، خليك بقى معانا شويه. حلو. انا اعمل ايه لما اكون ست لا احترم، لا احترم كانسان ولا كمشاعر. كل المطلوب مني ان انا اقوم بدور الزوجه مع زوجي. دور الزوجه ولا دور العبده؟ فرق كبير. اللي بيتقدم تحت مسمى الزوجه دي عبوديه، ده مش الجواز اصلا. شفتي الفرق؟ شفتي الفرق؟ المشكله ان احنا بنربي بناتنا ان العبوديه هي الجواز. ثانك يو، اشكرك حقيقي، يعني هي دي جزيل المشكله. شكرا. ساعتها اعمل ايه؟ خليني اديكي مفاجاه تانية من ضمن انت الخواطر. شرط الجواز ان يقيم حدود الله. ويمكن إقامة الحد يعني للأسف فيها كلام كتير، وناس خلوها اللي هي الجزاءات والكلام ده. إقامة الحد، عارفة أنا بقيم حد، عارفة حدود الدولة، أنا بقيم حد، يعني الحد كان مايل أنا أقمته. أول حد من حدود ربنا هو حد التكريم والاحترام. ربنا كرم بني آدم، إذا أنا أصلا ما كرمتش اللي قدامي أنا خالفت أكبر شرط في الجواز أصلا. تاني حد الحرية، او العكس، الحريه رقم 1، 2 رقم التكريم. دول اكبر حدين اللي لو اتضربوا اصلا الجواز البنيان بتاعه بقى غلط. فهمت اقصد ايه؟ يعني انا حتى كمان بنعملها في التربيه. لان احنا ما بقيناش فاهمين نفسيا معنى الحريه. التربيه بالحريه، او يعني ابني انا بذكاء المفروض اديله حريه وانا بعلمه، مش اجبره غصب عنه. وكذلك الزوج والزوجه. ايوه. ايه ده عليا طالع تجري مني مش عارفه اعمل ايه. ده معناه انه مش عايزه اقولها بالطريقه دي، هي اقولها بطريقه شيك. مفيش اي البناء الاسري فيه لخبطه كتير في المجتمع. بحاول اوجد جمله يعني تبقى عشان بس ما يضربونيش. ده معناه ان مفيش امل في التغيير من الزوج. خليني اقول لك حاجه مهمه، هي حاجه يمكن الرجاله تزعل مني فيها. احنا اتربينا من صغرنا ان احنا بنتدلع في مجتمعنا العربي، والانثى بتتربى على انها تتحمل المسؤوليه عشان هي اللي تعمل وهي اللي تسوي. فاصبحنا الكونسبت بتاع ادراك المسؤوليه وتحملها غايب عن معظم الذكور، وشايل ورامي الحمل كله على الانثى وهو مش مدرك، وبيكون مش واخد باله اصلا، مش مقدر هي عامله ايه، بيبص من منظوره هو الذكري، مش واخد باله هي بتعمل ايه. فاللي بيحصل ايه بقى؟ ان هو ممكن يكون بيشتمها او بيهنها او بيقولها كلام سلبي وهو شايف ده عادي، او بيخونها. هنيجي لدي دلوقتي. لا، الغريب بقى اللي عايز اوصل له ان هو مش متقبل منها تعمل معاه كده، ان هي لو في مره فكرت تقول كلمه ما عجبتوش ممكن تتطلق. طب انت يا راجل فين ايه المصيبه اللي انت بتعملها دي؟ يعني انت مدي لنفسك الحق ان انت تقول كلام سلبي او تهين او تهزأ، ومعرفش مين اللي رباك على كده ولا جايبها منين. انت مدي الحق لنفسك كده. ولو الاخر، لانه انت بتطالبه يكون مستكين وساكت وياخد فوق دماغه ويسكت، كده البيت هيمشي. لو فكر يقول لا ما ينفعش، يبقى كده غلطان ومتمرد وحش. فهمتي المشكله فين؟ رد عليا. نعم. رد عليا. اتفضل. هل في امل في التغيير؟ والله في امل. لما اصحى بعد عدد من السنين الاقي هو ده الحال،
هل في امل من التغيير، تغيير الطرف الاخر، تغيير شريك الحياه، ولا عندي فرصه لبدايه جديده وحياه خليني جديده؟ اقول لك حاجه، الله عليك، في امل. لو انا يمكن بنصح الزوجات والازواج يعملوا حاجه مهمه قوي. قرار الطلاق دي نعمه ربنا مديها لنا، نعمه. الله يسامح، الله يسامح اللي بيستعملها اللي كذب، واسمعوا مني الجمله دي، وقال لكم كذبا ان ابغض الحلال عند الله الطلاق. دي كذبه ما حدش عارف مين اللي مالفها اصلا، ليست من الدين في شيء، لا هي حديث ولا ايه ولا حد عارف مين اللي مالفها. ده شيء حلال ربنا شرعه لانه مخرج طبيعي لو الدنيا كانت ملخبطه، ولكن بشرط انا كزوج او زوجه ما ينفعش لوحدنا ناخد القرار. ارجعوا لحد مسؤول الاول يبقى بينكم، يقعد معاكم قاعده. حكم من اهلي الله عليكي. طبعا دلوقتي حكم من اهلي وحكم من اهلها مش لازم يكون من الاهل. كلمه من اهل في القران مش قرايب. ممكن تكون الزوجه تعرفني كمتخصص فتجيبني فبقيت من اهلها، حد تبعها يعني. كلمه من اهليه معناها تبعه، يعني هي اللي جايباه هو اللي جايبه. المهم يكون حد فاهم، حد في العيله عنده وعي حكمه، من لان دلوقتي لما بيدخلوا الاهالي بيخربوا الدنيا اكتر. مظبوط. فكلمه من اهليه مش معناها من العيله، معناها من معارفك، من اللي انت تعرفهم بحيث ترتضي بحكمه. يعني لو الزوجه مثلا كلمتني او الزوج اللي كلمني وانا جيت، فانا بقيت من اهل اللي كلمني، لما اقول له انت غلطان هيسمع الكلام. ساعتها لما يكون متخصص قاعد معاهم ويقول لهم كل واحد يعمل ايه، لان المشكله ان لما يكون كل واحد عاوز ياخد من الجواز الدنيا بتبوظ. لازم يعني هقول لك قاعده والله العظيم مهمه قوي. الشرط الرئيسي في الجواز ان كل زوج يكون ناوي يخلي زوجتي اسعد زوجه في الدنيا. بس وهي سنة. انا هقف هنا، هنطلع فاصل وراجعين. احنا قاعدين وانا قلت لك هنكمل. موضوع شاق جدا وضيف غالي وعزيز جدا دكتور احمد عمر، هنكمل معاه ولكن بعد الفاصل. ورجعنا لكم تاني بعد الفاصل مشاهداتي العزيزات. ويعني الواحد يعني لما بيعيش ياما بيشوف. واخيرا شفنا راجل منصف لينا جدا دكتور احمد عماره. عليك نورنا المره الثانيه. ربنا يخليك يا رب. نرجع تاني كنا بنقوله قبل الفاصل، الست تعمل ايه؟ مسكينه حبيبتي. طيب خليني في نقطة مهمة عايز يبقى النساء مركزين فيها. أي ألم أنا بعيشه لازم أكون مدركة كأنثى إن أنا عاملة حاجة مستحقة. بمعنى ممكن أكون هو اختياري غلط أصلا فده استحقاقي، ممكن أكون تعاملي مع الموقف غلط فده استحقاقي، ممكن يكون تأخير قراري إني أبعد وده استحقاقي برضو، لأن ربنا أصلا لا يريدنا نكون في ألم. فطالما في ألم إذا في حاجة غلط، ما ينفعش أطول. لأن اللي بنشوفه دايما في الجلسات إن هم طول ما هم عندهم قدرة على التحمل يفضلوا ساكتين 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 لغاية ما تتدمر الحياة، ثم ياخدوا قرار كان ممكن يتاخد من 10 سنين مثلا. وبالتالي بنقول دايما طالما في ألم في حاجة غلط، فلازم يكون في حد متخصص أنا بتعاون معاه عشان يعرف لي بالظبط فين الغلط. لأن هعيدها تاني، الأصل في الحياة نكون سعداء مستمتعين، الأصل في الجواز نكون في أعلى درجة من المتعة أصلا، حتى هو اسمه زواج، يعني مبني على المودة والرحمة والحب والدفء العاطفي اللي فيه نبقى كبار في السن كده وماشيين نظرة عينينا الناس تتعلم منها الحب. ده اللي احنا عايزين نوصل له. شكل الكلام كده. ده على فكرة مش معنى ان اصبح الواقع فيه نسب كتير، وانا يمكن هنتهز الفرصة دلوقتي وهوجه كلامي للمسؤولين او في ايديهم صناعة القرار، يا رب يطلع تشريع زي ما بنعمل رخصة لقيادة سيارة، لأن ممكن قائد السيارة ده يعمل حادثة يموت حد، لازم يطلع تشريع لقيادة أسرة، إنه ياخد كورس الأول ويختبر قبل ما يتجوز الزوج أو الزوجة، لأنه بيقود أسرة بيطلع شباب يا يدمروا المجتمع، يا يطلعوا إرهابيين، يا يطلعوا عالة على المجتمع، يا يطلعوا ناس رائعين. في دول كتير في العالم لا يمكن حتى كمان يعني الزوج والزوجة لا يمكن يتجوزوا إلا ما يعملوا اختبار، ياخدوا كورس الأول ويختبروا فيه، ولا يمكن يسمحوا لهم بالجواز إلا لما يتعمل لهم اختبار تربية أخدوا دور ولا لأ. فيا ريت تبقى مصر سباقة في الكلام ده. هيحصل الناس بدل الألم والمعاناة، لأن من وجهة نظري المعاناة اللي بيعيشوها ساعات بيبقوا الاتنين بيحبوا بعض جدا بجد بيحبوا بعض، ولكن لأنهم مش عارفين يتعاملوا بيولعوا في بعض.
كتير عليا معلومات كتير والله. نرجع تاني. نرجع تاني. ففي امل طب دايما. ناخد اسراء الاول على طيب. التليفون. مش اسراء بقالها كتير على التليفون. يا اسراء. الو. مساء الخير يا اسراء. الو. ايوه، ازيك يا الحمد لله يا روحي، كله تمام. انا بحبك قوي على فكره، وانا وبحب اسمع البرنامج وانا بتاعك. بحبك قوي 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 قوي. سوسو، احنا عندنا مشكله لا قدر الله. انا متجوزه بقالي 3 سنين، وجوزي كنا واخدين بعض على حب، بس على طول بقى خناق ومشاكل معايا وشتايم بألفاظ الاب والام، وعلى طول خناق معايا وخناق مع اهلي، ويعني مش عارفه اعمل ايه. تعبت يعني بصراحه. عيالي بقى بيتعبوا، ابني الصغير عنده 2 بقى بيخاف وبيترعب من اي حد. طب اسراء، ممكن اسالك سؤال شخصي شويه؟ قولي. الخناق بيبقى على ايه؟ عشان دكتور احمد بس يعني يعرف. على اتفه الاسباب، يعني مثلا ممكن حاجه تقع تنكسر يقعد يزعق، عيل مثلا مؤاخذه يعني بيلعب مع اخوه دلقوا الاكل، حاجه زي كده، يعني اسباب تافهه يعني مش اسباب. ودايما في سب وشتائم وكذا. شتام بالاهل وسب الدين وحياه يعني فظيعه يعني. اهلي اتدخلوا يجي 100 مره وكذا مره اغضب اروح بيت اهلي وبرضه مش بيتغير. في ضرب يا اسراء؟ ايه؟ في ضرب؟ ايوه في ضرب، ممكن يضربني يكسر دراعي مثلا يتعور. اخر مره خبطني بتاع في وشي، حصل لي نزيف. كان يضربني وانا حامل. طب انت يا اسراء في المواقف اللي زي كده بتعملي ايه؟ مش بعمل، لا بستحمل عشان ولادي. ساعات بغضب واروح بيت اهلي. طب ممكن اصيغ الجمله اللي انت قلتيها بدل استحمل عشان ولادي دي. هم ولادك لما يشوفوكي بتتضربي هتبقى نفسيتهم مظبوطه؟ ما انا بيشوفوني بتضرب وبيخافوا والله يا دكتور، بيطلعوا بره. يبقى اسمها، ما انا بس هرجع لك الجمله، يبقى اسمها بستحمل عشان ولادي. طب انا هسالك سؤال، لو جيتي في يوم وقلتي لا انا مش هسمح للاهانه ولا للضرب تاني، واخدتي موقف قوي، اتصلتي بالاجهزه الامنيه مثلا، ايه اللي ممكن يحصل؟ ما اعرفش والله، انا ما جربتش. انا هقول لك ايه اللي هيحصل. عمره ما هيفكر يضربك تاني، وهيبدا يفكر بطريقه ما تتعامل صح يا تنفصلوا، لان كده اصلا دي مش اسره، دي مش حياه. لان خلي بالك، وانا بكرر الجمله دي تاني بالله عليكم يا جماعه اسمعوني الله يهديكم، احنا مش عايشين عشان بيت نحافظ عليه. في البيت راجل وست واولاد. الراجل متنرفز ومتعصب وبيشتم وبيضرب، فهو اصلا حالته النفسيه سيئه. بيضرب الانثى، بيعيشها في ذل ومهانه والم، فحالتها النفسيه سيئه. الاولاد شايفين امهم بيتضربوا وبتتهان، حالتهم النفسيه سيئه. طز في البيت، انا اسف، ايه اللي بتعملوه ده؟ فلازم يكون في موقف حاسم، اما تاخدي اكشن قوي، وخصوصا لما يكون في ايذاء بدني عنيف بالمنظر ده، خليكي جريئه وقويه، لان اللي بيجي على نفسه انا اسف يستاهل اللي بيحصل له. ده رقم 1. رقم 2، شوفي حد يكون ذو كلمه عليه من العيله او من الناس اللي يكونوا موجودين في العيله، او حد مختص، وتقعدوا قاعده عشان هو بناء على دراسته يقول لكم اذا كان ده ينفع تكملوا ولا لغايه هنا ما عادش ينفع ولازم تنفصلوا. في حته مهمه قوي، وانا اسف في الجمله دي برضو بقولها، ان في بعض الناس للاسف طول ما هو شايف اللي قدامه مستكين وبياكل جوه وبياخد الخبطات والألم وبيكتم، بنسميها بالعامية كده بيسوق فيها. لو عرف ان في اكشن ساعتها بيعيد حساباته تاني. فبعض الناس اللي واصلين لهذه الدرجة من اللا إنسانية، ده لا يمت للدين بصلة. وانا اسف باللفظ، هقولها جملة اهو، الراجل اللي يضرب أنثى والله ما يستاهل يكون راجل، ما يستاهلش اصلا يكون كلمة راجل عليه. يعني ده يعني كفار قريش لما ضرب واحده اسماء بنت سيدنا محمد كان مكسوف وقال لهم بالله عليكم ما تعرفوش حد ان انا بس ضربتها كده، وده كان كافر وبيحارب الرسول. كان في نخوه ساعتها، كان في رجوله ولا ايا كان. تقبح. موضوع الضرب ده ممكن نتكلم فيه بعدين، لان موضوع الضرب فيه مصايب كتير يعني. لان كلمه الضرب في القران مش معناها اللي احنا بنعمله دلوقتي خالص، ولا اساسا يحق المخلوق يضرب مخلوق بدنيا بالمعنى الدارج، لان المعنى. امتى الست تتطلق؟ امتى الست تتطلق؟ رقم 1، لو الموضوع واصل لإيذاء بدني ونفسي عنيف، وحاولنا مرة واتنين ودخلنا ناس ولا زال الإيذاء البدني والنفسي مستمر، هنا لازم الطلاق. رقم 2، لو بيحصل استنزاف مادي، لأن بعض الناس دلوقتي بيستغل زوجته ماديا، والموضوع ده بيكون عامل عليها لود شديد، لأن
شرعا حتى لو من ناحيه الدين لا يحق للزوج ياخد من زوجته، لان دي اسمها الذمه الماليه المنفصله للزوجه. لازم تكون عن رضا، حتى ربنا قال في الفلوس لازم يكون في تراضي، لكن غصب دي يبقى الموضوع هنا خطر جدا. لازم نحسم الموضوع، لو الموضوع مستمر وبيأذيني نفسيا كأنثى يبقى نفكر في الطلاق. بس انا في حالات زي كده لما بيتناقش وبيبقى عارف ان الموضوع خلاص هيوصل لكده، الراجل بيبدأ يتراجع. رقم 3، لو بيتعمد، لأن بعض الناس للأسف وأنا بعتبرهم ناقصي ثقة بنفس، إن هو بيتعمد يهنها قدام الآخرين أو يقول عليها كلام سلبي عشان قال يعني بقى الراجل المسيطر على البيت. ده بنسميه في علم النفس مريض وعايز يعني يثبت رجولته بالتحكم في أنثى. ده ربنا يكون في عونه يعني معايا. فتعمد الإيذاء والإهانة الشديدة من الرجل للأنثى أمام المحيطين أو أمام الناس في الأماكن العامة، وزعق وأعمل كذا، هنا خط أحمر. لأن هقول لك يا أنثى اسمعيني، إذا هتستحملي وهتيجي في يوم من الأيام تطلقي تقولي يا ريتني كنت عملتها زمان. فلو دخلنا، بكرر تاني، دخل حد متخصص الأول عشان الموضوع يتحل، يا إما الانفصال بدري أحسن 1000 مرة من السنين اللي هتعانيها في حياتك. النقطة اللي بعد كده، لو عنده مرض نفسي بيؤذي الأسرة. أنا مرة جات لي حالة مثلا، أنا زوجي بحبه جدا ولكن عنده مرض، صحت من النوم بالليل لقيته في المطبخ ماسك ابنها بالسكينة هيذبحه. هو عنده نوع من أمراض الفصام كده، إن هو تخيل إن الابن ده في ناس باعتينه عشان يعمل له مشكلة فعايز يخلص منه. ففي بعض الأمراض الشديدة ممكن أكون بحبه ولكن أنا ما ينفعش أعيش معاه، مهم أخلي حد يتدخل أو يروح مصحة. إذا تعالج كان بها، ما تعالجش خلاص يبقى لازم انفصال. لأن حتى كمان أنا لما اتجوزته ما أعرفش إنه مريض، لو أنا عارف إنه مريض مش هتجوزه أصلا. فالشرط إن يكون فيه وضوح، لأن الجواز يا جماعة، الجواز مش حق مكتسب، الجواز ده شراكة. وإذا حصل في خلال حياتنا ما يخل الشراكة، طبيعي جدا يحصل انفصال. والله يسامح المجتمع اللي ضخم موضوع الانفصال فخلى الناس يبقى عندهم رعب منه. موضوع الانفصال ده تشريع ربنا عامله لنا. عشان كده قلت الكذبة اللي بتقول أبغض الحلال عند الله الطلاق، أولا على مسؤوليتي الشخصية، ما تلاقيش اللي عايز يخبط فيها أنا، هي ملهاش علاقة يعني، وتعالى نخبط مع بعض وأنا دي دراستي أصلا. المهم، فلأن الله سبحانه وتعالى، حتى يمكن بعض الناس، وأنا عارف إن في بعض الناس يقول لك هو حديث صحيح ودول يكتبوا كلام كده، لا يمكن الله يبغض شيء أحله أصلا. الله يحب الحلال، وربنا حتى بيمدح الحلال، ورسول بيحب الحلال، فلا يمكن أن يبغض. الله يبغض شيء مقيت أو يبغض شيء سيء، لكن لا يمكن يبغض حاجة ينزل فيها صورة كاملة وبيتكلم عنها بطريقة بسيطة وسلسة، إنه مخرج طبيعي. النقطة المهمة كمان اللي بعد كده، إن أنا دلوقتي لما أنا كأنثى ألاقي إن الموضوع بالنسبة لي نفسيا أصبح البيت سجن أو حاجة بتحسسني بالكبت أو الكتم أو عدم الحرية، وهكرر في الحتة دي، ودخلت مع مختصين وقعدنا احنا الاثنين، أنا والمختص وزوجي، واتناقشنا وجربنا ولا زال الموضوع فيه ضغطة وفيه سجن، هنا لازم أبدأ أفكر في موضوع الانفصال. وهقول لكم بقى معلومة للأسف هي بتوجع شوية وبتزعل، إن لما الرجالة يعرفوا إن الستات بقى عندهم القدرة إن أنا ما عدتش هستحمل الكلام ده تاني وهاخد قرارات، هيعيدوا حساباتهم قوي. وهنا بقول إن ده العيب في الراجل. إذا أنت يا راجل ما تستحملش كلمة على ست، وما تستحملش هي تقول لك حاجة من اللي أنت معيشها فيه، وتبدأ تحس إنها بدأت تقول لا للغلط أو لا للإكراه والضغط ده، تقول هي كده بتخرب البيت، فأنت اللي بتخربه مش هي. لأن هي لما كانت مستحملة البيت كان ماشي كويس، لما قالت لا أنا مش هرضى بده البيت خرب. المشكلة عندك مش عندها، لأن اللي هي بتعمله ده غلط ومش صح. وهكرر تاني، إحنا مش عايشين علشان نحافظ على شكل أسرة والدنيا خربانة نفسيا جوه، وربنا هيحاسب كل إنسان ظلم نفسه صح. وعمل في نفسه كده. بس بكرر، ارجع لمختص الأول، لأنه هو دارس وعارف كويس قوي تعملوا إيه. وياما حالات كانوا يظنوا إن الحياة ممكن يكون فيها مشكلة، لما قعدوا مع مختصين والله بقوا عايشين سعداء. لأن هدف الجواز نعيش سعداء، مش نثبت مين الصح ومين الغلط. أنا سكت خالص، كلمتش اهو ربنا كلامك يعني الله ينور عليك. الله ينور عليك، ربنا يخليك. حضرتك نورتنا. ده نورك.
متشكره ليك، لانه انا بقالي 2.5 أو 3 مش فاكره بقدم البرنامج ده. حقيقي ما جاش قدامي او ما قعدش قدامي وقدام الستات الحلوين دول راجل عنده علم وقد ايه فكره يستوعب الاتنين، وقد ايه فار او قد ايه هو يعني رحيم، فار ورحيم. اشكرك من القلب. فحضرتك نورتنا النهارده. قبل ما هنختم معانا عمرو، معانا رجل على التليفون. يا عمرو. ايوه يا فندم. مساء الخير يا فندم. مساء الخير يا فندم. اتفضل يا فندم. بص حضرتك، هو للاسف الشديد انا هحكي لحضرتك قصتي سريعا، لان كل الستات يعني معلش سامحيني واخدين حضرتك يعني زي تمثال بالنسبه لهم. تمثال. وانا مراتي واحده من الناس ديت، واحده عصبيه فوق ما تتصوري، يعني اللي هي ايه، عندها استعداد ممكن تكسر البيت، تولع في البيت، وبتيجي تالف قصص ان انا بعمل وبسوي، وانا اساسا للاسف الشديد يعني عملت معاها اللي ما فيش بني ادم ممكن يعمله. دلوقتي هي بقى متخيله يعني عارف حضرتك، واحده بتالف قصص وافلام ماشي، اللي هو فاكره نفسها ان هي المظلومه. لما تضرب طفل صغير عمره 7 سنين ولا 6 سنين عشان خاطر كسر قلم، عشان خاطر قطع الاستيكه، عشان خاطر مش عارف ايه، حضرتك واخده بال حضرتك، عصبيتها فوق زايده عن اللازم. يعني عصبيتها. طيب استاذ عمرو، استاذ عمرو، اتفضلي يا استاذ عمرو. تحب انا ارد على حضرتك ولا اسيب دكتور احمد اللي يرد على حضرتك؟ تحب ايه؟ اي حد. طيب طب انا هسيب دكتور لان احمد. هي اساسا واخداك قدوه ليها وماشي، يعني للاسف الشديد واخده سعادتك قدوه ليها. للاسف الشديد. ف لا ثانيه واحده بس، ثانيه واحده. وطالما هو للاسف الشديد حضرتك بتكلمني عشان تاخد رايي ليه؟ ما انا غصب عني، انا محتاج اخد راي الدكتور، يعني انا غصب عني. يبقى هخلي الدكتور يرد على حضرتك، بس بعد ما دكتور احمد هيرد على حضرتك انا هرد على حضرتك برضه. طيب خليني بس اقول جمله يا استاذ عمرو بعد اذنك. اللي انت قلته ده بنسميه في علم النفس انت عمال توصف، بتحط اسماء سلبيه من غير ما تقول الوقائع الحقيقيه. بمعنى ان هي عصبيه ومتنرفزه وان كذا وان كذا، ده كله شيء طول اكيد 1000000% انت كمان بتتعصب، انا بتعصب، ما ينفعش اخدها كده. النقطه اللي لازم اركز عليها كويس قوي، اي انسان في الدنيا لما يكون في حاله انفعال شديد من الخطا ان انا ادخل اكلمه كلام عقلاني. لو كلمته كلام عقلاني الموضوع بيكبر اكتر، لان احنا عندنا قاعده في علم النفس بتقول الانفعال بيشوه التفكير المنطقي بنسبه من 70 ل 80%. طيب انا اعمل ايه في التوقيت اللي زي كده؟ بمنتهى الهدوء. ايه رايك لو قلت لك انك لو قمت واخدها بالحضن كده بالراحه، بدل ما تسقط الفعل اللي هي عملته حتى لو غلط، انا معاك ان هي لما تضرب ابن او تعوره مثلا عشان عمل غلطه، ده شيء في التربيه خطا جدا، ولكن تعاملك انت كمان مع اللي هي عملته انا بعتبره خطا هو كمان. انا ممكن اخدها في حضني اهديها، لان طالما هي متنرفزه ممكن تكون اتصرفت غلط، واتكلم معاها بحب لانها مراتي رغم الخطا اللي عمل. والمفروض الزوجه تعمل كده كمان. دي بنسميها في التعاملات التفريق بين الفعل والفاعل. ان حضرتك الان راجل محترم، راجل ربنا كرمك، ولكن الفعل اللي عملته ده فعل خطأ، او الفعل اللي هي عملته ده فعل خطأ، بس هي حبيبتي. لو انا بتعامل كده هنقعد مع بعض، هتقوم يمكن انا في يوم من الايام كنت بنفعل او زوجتي بتنفعل، ولما بنتكلم طب انا بكون منفعله، قول لي اعمل ايه، تعالي في معلومات ازاي نهدي نفسنا، ازاي نفش الغل او الغضب اللي طالع بعيد عن الاولاد عشان نحافظ على السعاده ونتعامل مع بعض. لكن لو حطيت جادجمنت او احكام سلبيه او ليبل، هي العصبيه، هي اللي كذا، هي اللي كذا، وهي كمان هتلاقيها حاطه عليك انت كمان كذا وكذا وكذا وكذا، لو حطينا مع بعض ليبلز او احكام هندمر الدنيا. مظبوط. وبرضه هقول بس يعني هنصر رضوى شويه. لا استنى سيبني الطلعه دي، مش معقوله ده كده ده. يا استاذ عمرو، هو اسمه عمرو صح؟ اولا انا مش تمثال لحد، انا ست
للاسف انتوا كرجاله مش فاهمين يعني ايه ست. فاول خطأ او اول حاجه اقدر اخدها على حضرتك في هذه المكالمه هي اهانتك ليا بتوصيفي تمثال. انا بني ادم زيك بالظبط. ربنا سبحانه وتعالى في القرآن ذكرني وذكرك، فأنا مش تمثال، أنا بني آدم. ده نمرة واحد. نمرة اتنين، للأسف الشديد للأسف الشديد للأسف الشديد هم بياخدوكي قدوة. الست اللي قاعدة قدامك دي، وأنا لا أدافع عن نفسي يعني، بس أنا كتير من الوقت بوصيهم عليكم، كتير من الوقت بقول لهم يمتصوا غضبكم، كتير من الوقت بقول لها مفيش مانع لما تجيبي طبق وتحطي رجل جوزك فيه تدلعيه وتحبيه وتواسيه وتستحمليه. اما بقى كلام حضرتك عن زوجة حضرتك، من اول لما ابتديت المكالمه لحد اخرها فيها اشاره، مش اشاره، هي فيها توصيف عظيم وكبير، لانها ست بما معناه، وعفوا في الكلمه، ان هي ست مجنونه عصبيه لدرجه الجنون. حضرتك ما سالتش نفسك هي ليه وصلت لده؟ هل حضرتك بتديها الوقت الكافي؟ بتدلعها؟ وما ما تضحكش عليا دلوقتي انا بكلمك بقول لك الكلمتين دول عشان انا عارفه دلوقتي ان في ابتسامه لطيفه جدا على وشك تقول بدلعها. بتدلعها، هي ست اول ما فيها ضعفها. هل حضرتك بتصرف عليها كما يجب؟ لا تثقل عليها باعباء الحياه، لا تثقل عليها بالاعباء الماديه، ما بتقولهاش انا معيش واجيب لك منين وفين وازاي واخبطي دماغك في الحيط. هل في نوع من الود والاحترام ما بينك وما بينها؟ ما فيش ست في العالم بتخرج عن سياقها كست الا لما يكون في سبب، وواضح كده من مكالمه حضرتك ان حضرتك السبب. انا اسف جدا. قد ألومها ان هي بتنفجر وانها بتتعصب بالطريقه دي، بس اعتقد ان كل انسان لما بيخرج عن شعوره بيكون وراه سبب. انصحك انا بقى للاسف يعني عشان الموضوع الشربيني معلش ما تزعلش مني، انك تحاول انت تتغير، انك تحاول ان انت تدلعها، انك تحاول انك تكون لطيف معاها، انك تاخد بالك منها، انك تواسيها وتطبطب عليها وتمتص غضبها، وبعدين ساعتها بقى نقول اذا كانت هي ست مجنونه او عصبيه لدرجه الجنون ولا لا. نورتنا يا فندم. ربنا يخليك يا رب. مشاهداتي العزيزات، هنطلع لحاجه بسيطه كده ونرجع لكم من هي وبس.